براويك صوره فيها اربع لاتية، ابيك ترتبهم لي من الاغلى للارخص. نوارة رقم واحد. اغلى واحد. اعرفه، عقبه يمكن ذا. فلو؟ ايه ذا ورو، عقبه هذا ما نعرف. ايرث اخر واحد ها؟ إيه. اغلى واحد قلنا وين؟ نوارة. اي، بكم؟ يمكن فوق ال 36. حلوين، شوف ترتيبك غلط. زين، عندك فلو ارخص شيء، عقبه رو. حلو. عقبه اير، عقبه نوار. كم تقريبا؟ يمكن 45، 50. ما شاء الله عليك، غلط. هذا. رو الاغلى ها؟ بعده هذا. اير. بعده هذا. فلو. بعده. عقبها نوار ها؟ غلط. هذا اغلى واحد. فلو. يجي وراها نور. حلو. رو، ايرث. زين، الحين قلنا اغلى واحد فلو. إيه. كم تتوقع سعره؟ 20 ريال. ومو اغلى واحد. نوار، بعدين فلو. حلو. رو، ايرث. ايرث ارخص واحد، نوار كم تقريبا؟ 52. لا، ارخص. 48، 31. السعر 35، اي. ارخص واحد. ثاني اغلى واحد ايرث، اللي قلت عنه ارخص واحد هو اغلى واحد، 38. سوي لنا follow اذا عجبك محتوانا.